السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ توحشتوني ولا والو؟ انا بعدا توحشتكم بزاف. كي دايرين مع الصحه؟ كي غاديين مع الوقت؟ كلشي واعر، الامور ça va ça va. المهم انا جاتني اليوم هذيك تاع دوي دوي، هذاك الشيء اللي فيا اليوم من الصباح وانا دوي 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 بلا فايده. المهم نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد البنات، قبلوا على فيديوهاتي. اهم حاجة كما كيقولوا المشاركة وصافي. عرفتوا باش كنمونطا لكم دابا؟ راه تقريبا 6:48 دقيقة ديال الصباح. ممكن الناس بكري. المهم البنات غير قبلوا على هذا الفيديو صافي. البنات انا هنايا جبتكم معايا لواحد العروبيه، شنقول لكم البنات، واعرة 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 بزاف. انا شخصيا ما عنديش مع العروبية باش تكونوا فاهمين. مثلا تقولي سيري العروبية ديالنا في المغرب، يعني انا دكاليه، تقولي سيري ليها ولا شي حاجه، ما عنديش معها نهائيا. ولكن هنا هادشي زوين، زوينة بزاف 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 بزاف. ما عرفتش كيفاش نوضح لكم. انتم كتشوفوا الصورة، كتشوفوا الجبال، بحال شكل شلوح بحال هكاك. واخا انا عمرني مشيت للشلوح، ولكن هكاك دايرة، كتلقى الجبال، كتلقى واعرة واعرة. عجبني الجو بزاف ومريحه، ماشي هذاك الصهد اللي كنعرفو حنا في السعوديه، والجو كتحس بيه زوين. انا هنا راه ماشي انا كنصور، ماما. انا بقيت في واحد البلاصة اللي كتشوفوا الحجار وهكا، راه مع الكروسه، مستحيل انني نهود فيه. donc صافي هادشي اللي كتشوفوا في الفيديو، مناظر خلابة. خليكم مع المناظر ونتلاقاو مرة اخرى. اللي هنا عندك امي، عندك طيحي. هذا ما عرفتش شنو. سبحان الله، الطبيعة وصوت العصافير وهكا كيريحوا، والله حتى كيريحوا. صراحة كنتفرج في الفيديو ولا كنمونطي فيه، عجبني بزاف. كما قلت لكم انا كنت في ما نزلتش على قبل، راكم عارفين الكرسي وهكا كيكون الحجار وهكا صعيب عليا بلي انني انا نهود، ولكن بصراحة كنتفرج في لقطات، شي حاجة واعرة بزاف زوينة الناس. الله سبحان الله، ربي كيخلق بزاف الحوايج مختلفة وبزاف الحوايج، الا تمعنتي فيهم غتزيدي تسبحي ولا تعظمي بالمخلوقات اللي خلق سيدي ربي. فيا ربي يسمح لينا وصافي. البنات، هنا غنمشيو لواحد الضيعه، واحد المزرعه، عرفتي زوينة بزاف، فيها كلشي كلشي البنات، فيها الخضر من حيث لا تدري، فيها الفواكه، فيها التمر، فيها كلشي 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 زارعينو تما كاينه. وزائد انهم تيبيعوا هكا الغلم، يعني الحواله وهذا الشيء واعر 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 بزاف بصراحه. ما صورتش فيها بزاف mais خطيرة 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 البنات، حمقاتني انا بعدا. كاينه واحد المناظر فيها، الماء كيفاش دايز من التحت واعره، وحتى الناس اللي فيها مهلين فيها بزاف. فدوى فدوى. وقعت البنات. المهم انا مع صايمه، انا ماما كانت كتصور، قضى عليا كلشي، عييت والحمد لله صمتها كاملة هاد 6 ايام كامله. المهم حسيت براسي عييت، ماشي مشكله، صافي ساليت ليهم. شوفوا البنات، على كل واحد كنقول له على حسب المنطقه. حنايا دقيقة كنقولوا له الباكور. شوف الحليب ديالو، كل واحد شنو كيقولوا. كاين اللي كيقولوا الباكور، كاين اللي كيقولوا الكرموس، كل واحد شنو كيقول له. حنا تنحماقوا عليه، حنا ناس دكالة، راه بزاف عزيز علينا. كانت عندنا في العربية عند جدة واحد الكرمة، mais من بعد حيدو. شوفوا البنات هنا القرعة، بلا شحال هذا هاد القرعة راه فاضية، راه واعرة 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 واعرة. شوف الأجواء، ماما طيب في أتاي. بدات دورت لكم الكاميرا. انا راني باخر راسي ومغطيه، لان بصراحة عييت عييت، صعيب الواحد، ماشي صعيبه. الله يتقبلها علينا والله. المهم فرحانة على راسي، زعما ما كيمرضنيش بزاف، ولكن جات مع السفر، جات مع كلشي، فعييت وماش ناكلش. انا خاصني الا بغيت ناكل خاصني نوالف واحد المدة على شي بلاصه، على الماكلة ديالها وهكا. انا غير انا داك الجهد مازال ما عندي ان شاء الله. ما بغيتش ناخذ، جايبه معايا فاتح شهيه، ما بغيتش ناخذو، ما فهمتش، بغيت نبقى عادي، نبقى عادي. المهم هادشي اللي كاين، بغيت نطول عليكم. قريب يأذن البنات، والو وغيأذن دابا شحال، 6:18، وغيأذن مع 6:20. المهم واخا والو. عرفتي البنات، باغا ناخد هاد الباط. شوفوا تبارك الله البنات. لا لبسي. شوف ما شاء الله، شوف ما شاء الله ما شاء الله، واعر عم سلطان. خلات اختي ليا معايا السد. المهم نمشي نرجع نطلع عليكم. هنا راه جايبين لينا البنات، هما الناس اللي ديال هاد المزرعة، عمرنا اتاي، اتاي ماشي مغربي يعني سعودي، راكم عارفين لا بطانون هكا. mais ماما مشات غتعمر لها اتاي، وجايبين الفخريه، جايبين السمان. المهم نديرو هنايا ال côté ونتحركو ان شاء الله. انا باغا البنات، انا باغا نمشي للدار نحط راسي، والله ضرني ظهري في الكراسة، صعيب الواحد يبقى في الكراسة بزاف، خصوصا هادي ماشي مريحة وماشي صحية، ماشي بحال الكراسة مثلا ديالي ديال الطول مريحة، يعني خاتم بالنسبة لي، ماشي يضرني فيها على ظهري، اكيد تيضرني، ماشي ما تيضرنيش لا طولت بزاف، ماشي بحال هادي راه صافي راه كتسالي معايا. المهم نمشي نرجع نطلع عليه. المهم هانتوما البنات، راه حطينا كل شوية من الحاجه، شوية المسمن، الفواكه الجافه، المملحات، المهم شوية شوية وصافي، غير هداكشي ديال واحد مخيم على برا ولا خارج على برا وصافي. بنات نتلاقاو في فيديو اخر، كنبغيكم بزاف، bye bye، تهلاو.